بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد بالبقاء وكتب على غيره الفناء، له العزة وله الكبرياء وله أجل الصفات وأحسن الأسماء، والصلاة والسلام على رسوله الذي بعث رحمة مهداة ونعمة مسداة، وآله الطيبين وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فرئيس هذه الحفلة الموقر والعلماء الأجلاء وسادتي وإخوتي، أولا أشكر الله سبحانه وتعالى على أنه أتاح لنا هذه الفرصة الطيبة لعقد برنامج ختامي لهذه الدورة التدريبية العاشرة التابعة للمعهد الإسلامي العربي لعموم الهند. أيها الإخوة، ويزيدنا بهذه المناسبة سرورا وابتهاجا التواجد الميمون والمشاركة الكريمة من قبل هؤلاء العلماء الأفاضل والأدباء العباقرة، لا سيما فضيلة الشيخ المستشار التعليمي للمعهد الإسلامي العربي والركن الأساسي له فضيلة الشيخ سجاد حسين القاسمي حفظه الله ورعاه، وفضيلة الشيخ نصير الدين القاسمي حفظه الله ورعاه، وصاحب الفضيلة الشيخ عبد الرؤوف القاسمي حفظه الله ورعاه. أيها الإخوة، إن من المعلوم لدى الجميع أن المعهد الإسلامي العربي منذ أول يوم لتأسيسه يلعب دورا بارزا ملموسا في توسيع نطاق اللغة العربية وتنمية مهاراتها في الطلاب الملتحقين بدوراته التدريبية، والحمد لله تعالى أن هذه الشجيرة التي قد غرست قبل 10 سنوات بيد نخبة طيبة من العلماء المعنيين بهذه اللغة المباركة الطيبة من فضيلة الشيخ شرف عالم القاسمي حفظه الله ورعاه، وفضيلة الشيخ حماد الكريمي، وفضيلة الشيخ نظام الدين أسامة الندبي، أصبحت الآن دوحة عظيمة وارفة الظلال كثيرة الثمار، يستظل بظلالها ويشرب من ميائها كثير من المواكب الخالدة الذين ساروا مسيرهم لينهلوا من مناهل اللغة العربية الصافية. ولهذا السبب نشاهد الطلاب من مشارق الهند ومغاربها ومن أدانيها وأقاصيها يشدون رحالهم إلى حيث تنعقد هذه الدورة ويتهافتون عليها تهافت الفراش على الشموع. أيها الإخوة، وها هي سفينتنا قد رست على مينائها التي قد بدأت مسيرتها ماخرة عباب هذا البحر المتلاطم بأمواجه العالية قبل 25 يوما، ونحن الآن بصدد توزيع الجوائز بين الفائزين والشهادات بين المشاركين في هذه الدورة التدريبية. أيها الإخوة، وإنني أؤمن بأن هذه الدورة قد فاقت جميع أخواتها وأقرانها نفعا وربحا، وسبقت منفعة وجدوى لأسباب يطول ذكرها ويصعب احتواؤها، ولكن السبب الرئيسي منها الجهود المشتركة بعد فضل الله تعالى، الجهود المشتركة المبذولة من قبل الأساتذة والطلاب جميعا، خاصة من قبل فضيلة الشيخ سجاد حسين القاسمي. إنه كبدر منير أو كأشد كوكب دري في سماء اللغة العربية إضاءة، صاحب عزيمة مشبوبة متوقدة، الذي ملأ هذه الدورة علما وفضلا بمحاضراته القيمة الغالية وبأسلوبه الرائع السلسال، ونفخ في الطلاب والأساتذة روح الحماس والنشاط، فجزاه الله تعالى أحسن الجزاء. وكذلك من قبل سعادة مدير هذه المؤسسة، مؤسسة مركز المعارف، الأديب الموفق من أجل تلاميذ الشيخ نور عالم خليل أميني حفظه الله ورعاه رحمه الله تعالى، المخلص الطيب الذي تجري في عروقه
الذي تجري في عروقه وشرايينه دماء الإخلاص والإخاء والحب والوفاء، أعني به الشيخ نصير الدين القاسمي حفظه الله ورعاه. إن الكلمات لا تطاوعني والتعابير لا تساعدني لبيان فضله وكرمه وجوده وسخائه وجهده واجتهاده وحبه ووفائه وإخلاصه وصفائه. أنا أقول فقط وليس على الله بمستنكر أن يجمع العالم في واحد. وأقول للسان أبي العلا المعري لتقديم بعض القيمة للشيخ نصير الدين القاسمي: ألا في سبيل المجد ما أنا فاعل، ألا في سبيل المجد ما أنا فاعل، أفاف وإقدام وحزم ونائل، أعندي وقد مارست كل خفية، يصدق واش أو يخيب سائل، تعد ذنوبي عند قوم كثيرة ولا ذنب لي إلا العلا والفواضل، وقد سار ذكري في البلاد فمن لهم بإخفاء شمس ضوءها متكامل، وأنا أفوض جزاءه وثوابه إلى الله سبحانه وتعالى، إنه يوفي أجره بغير حساب. وكذلك أشكر جميع أسرة هذه المؤسسة المباركة وجميع الطلاب الذين خدمونا ووفروا لنا جميع التسهيلات بأريحية ورحابة صدر، فجزاهم الله تعالى أحسن الجزاء وبارك الله فيهم. والله تبارك وتعالى قدم دارهم وجعلهم منارا للعلم والهدى. وبهذا أكتفي، والسلام عليكم ورحمة الله.